الخوت السلام عليكم. الموضوع ديال اليوم هو الموضوع ديال الهجره. درت فيديو على الهجره حيت كاينين بزاف الناس يسولوا بزاف ديال الاسئله، دونك اليوم بغيت نجاوب على هذوك الاسئله. كاينين فيديوهات بزاف تيطرقوا لهذا الموضوع هذا، ولكن هذا الموضوع بغيت نطرق ليه بالطريقه ديالي حيت انا عايش في بلجيكا، عندي 22 عام، دونك عندي شويه الاكسبيريونس وبغيت نبارطاجي الاكسبيريونس ديالي معكم. بزاف الناس باغيين يجيو يهاجروا هنايا لبلجيكا، كاين اللي باغي يجي يقرا، كاين اللي باغي يجي يتزوج، كاين اللي باغي يجي يبني المستقبل ديالو، وكاين اللي حاس براسو تظلم في المغرب وباغي يخوي هذيك البلاد السعيده ديالنا اللي هي المغرب. اليوم درت هذا الفيديو باش تكون الصوره واضحه للناس اللي باغيين يجيو لاوروبا وخاصه بلجيكا حيت هي البلاد اللي تنعرف القوانين ديالها. هذا الفيديو مديور للناس اللي معنيين بالامر، ماشي لكلشي. كاينين شي مغاربه مسك عليهم الله ما باغينش يجيو لاوروبا ولا باغيين يجيو على التوريزم وداكشي، الله يسهل عليهم والله يزيدهم، وما فيها باس يتفرجوا في الفيديوهات ديالنا كاع الا كانوا تعجبهم. دونك بالنسبه للناس اللي باغيين يجيو لاوروبا كاينين جوج حوايج، دوز ايتاب. ليطاب الاولى تدوز باش تصوب وراقيك، وليطاب الثانيه باش تاخذ الجنسيه من بعد 5 سنين. افون كانت 3 سنين، دابا ولات 5 سنين. هاد ليطاب هادي هو هاد الباسبور اللي نوض المشاكل على بزاف ديال عباد الله. قبل ما توصل لهاد ليطاب ديال هاد الباسبور هذا تدوز واحد ليطاب الاولى هي ديال الزواج. بزاف الناس غادي يقولوا لي ما هذا الفيديو ما عندي ما نتفرج فيه، غنمشي نتزوج، غادي نمشي ندي مرتي لا كومون اللي هي البلديه، غادي يعطيوني رونديفو مع لي شفان، غنمشي نتزوج بها وصافي. صلاه النبي من هنا 6 شهور راه عندي الوراق. الطريقه ماشي بحال هكايا. بزاف الناس انا تزوجت في الالفينات، في الاول ديال الالفينات بالضبط في 99 ل 2000، وكانت كان خاصك تمشي للبلاد. دونك ملي تتلاقى مع مرا، نقولوا مثلا جيتي بفيزا توريست ولا جيتي بفيزا ديال ايتوديون وحركتيها كما هي الحاله هنا ديال بزاف ديال المغاربه ولا الجزائريين ولا التونسيين، تيحرقوا الفيزا وتيطيح على مدامه كما خلاوها خوتنا الجزائريه. تيتلاقى مع مرا، تيمشي معها لا كومون، اول حاجه تيقولوا لي عطينا الباسبور الجواز ديالك، تيشوفوا الباسبور ديالو سالات ليه الفيزا بعام بعامين وداكشي، تيقول لي غادي مرتك غتمشي تزوج بها في البلاد، ومرتك غادي تمشي تاخذ هذاك العقد اللي درتوه عند الفقيه ولا ما عرفتش اش تيسموه في البلاد، غادي تجيبوا معاه، غادي ديروه بالفرنساويه حتى تماك هنا ما تعترفوش بهذاك التحناش ديال الفقهاء اللي عندنا تماك. المهم عقد نكاح كما تقولي، عقد نكاح. ملي غتجي مرتك بيه لهنايا غادي تدفعوا لهم هنا لا كومون وغادير اون بروسيدور وغادي تسنى 6 شهور وغادي تاخذ الوراق ديالك. ولكن هاد العمليه هذه اللي تدوزو منها بزاف الناس ما مضموناش 100%. غنشرح لكم علاش ما مضموناش 100%. تقدر تصدق لبزاف الناس، ولكن انا شفت ديك هنايا في بلجيكا طرا لهم بحال هذا المشكل. منين هاد المراه هذه اللي غادي نقولوا مثلا انت مبوكاس وهادي طيحتي مراه بعد 6 موا، يلاه جيتي 6 موا وداكشي، بغات تمشي معاك لا كومين باش تزوج، باش تبدا في هذاك المشاكل ديالك ديال الوراق ديال هي. لا كنتي غتمشي للمغرب صافي 3 موا اللي تتعرفها، واش غادي تضمنك هي باللي غادي تكمل معاك هذاك الشيء؟ واش من بعد واحد هذيك 6 شهور ولا عام اللي تتسنى انت في البلاد ما غاديش تفكر هي وتقول واقيلا درت تهضر مع صحاباتها ولا شي حاجه، تقول واقيلا درت واحد المشكله تزوجت مع بنادم ما تعرفوش مزيان، سي فغي هو مبوكاس عجبني عنده عقليه زوينه وداك الشيء، تقدر تخليك في المغرب وتسمح فيك وتمشي لا كومون تقول لهم راه اون فيت فوالا درت واحد المشكله ما بقيتش بغا نجيبو هذاك عقد النكاح اللي درتي في المغرب ولا عقد ديال الزواج ما صالح والو، تجيبوه هنايا لا كومون ويبقاو يتمنكوا عليك به. ونعطيك كاع مثال اخر، انت مشيتي للمغرب، خرجت شربات كاس، تلاقات مع واحد حتى هو مبوكس بحالك، ولكن هو عنده لي زابدو انت ما عندكش لي زابدو، وليتي ضايع في المستقبل ديالك على قبل لي زابدو. المهم تنضحك معاكم في هذه. اونفان دونك هنايا كاينه في بلجيكا واحد الطريقه قليل الناس اللي تعرفوها. انايا كان عندي الزهر ملي جيت لهنايا ريحت مع ناس تيفهموا في القوانين وداكشي، وهذه الطريقه ماشي هي قانونيه وماشي قانونيه بالضبط. وانا بغيت نفيد الناس بها، اللي الا كان شي واحد جاي غيجي لبلجيكا وغيتزوج من الاحسن يدير هذه الطريقه هذه، حيت واحد الطريقه ناجحه 100%. دزنا منها كاملين وتنعرف شي 50 ولا 40 واحد دازوا منها. هنايا في بلجيكا انت تجيب كما قلت بفيزا ماشي فيزا قانونيه، ولكن حتى هاد الصلاحيه ديالها بواحد عامين ولا عام ولا ميم 6 موا، تتمشي لا كومون تيقولوا لك سير بحالتك بلادك تتزوج في بلادك، غادي تجي تعيش، ولكن خاصك تمشي دير العقد الزواج في البلاد وعاد دير العقد هنايا. كاينه واحد الطريقه سهله بالنسبه للناس اللي باغي يجيو بلجيكا،
هي ني قبل ما تمشي لا كومون تلاقيتي مع شي مرا بغات تتزوج هي وياك، بغات تتزوج معاك، غادي تمشي لوفيس زيترونجي. وي اخوتي لوفيس زيترونجي، حيت لوفيس زيترونجي هو اللي تيصيفطوا عباد الله المغرب اللي ما عندهمش وراق وداكشي. غتمشي عندهم غادي تقول لهم عطاوني اور دو كيتي التيريتوار. اور دو كيتي التيريتوار هي واحد الورقه تيعطيوها لك باش يخليوك تجمع شطايطك، واحد تعطيوك ديال 15 يوم تجمع حوايجك، تجمع المسائل ديالك باش ترجع بحالاتك المغرب. ولكن هذيك الورقه في ذاتها راه تيتر دو سيجور ديال 15 يوم. يعني الدوله البلجيكيه عاطيك الحق تبقى في بلجيكا، يعني تخرج من عند لوفيس سترونجي اللي عاطينك اور دو كيتي التيريتوار، تخرج للزنقه يوقفوا لك البوليس هذاك تجيب لهم هذيك الورقه تسمى تيت دو سيجور ديال 15 يوم. عندك الحق قبل في المملكه 15 يوم. تماك فين تيكون اللعب مزيان، تتهز هذاك لو تيتر دو سيجور وتتمشي تديه للمحامي ديال 15 يوم اور دو كيتي التيريتوار، تديه للمحامي. المحامي اش تيدير واحد لا بروسيدور، تيرفع دعوه على لوفيس زيترونجي، تيقول لهم هذا السيد هذا راك ظلمتوه، راه غادي تصيفطوه، راه خاصو يبقى هنا وداكشي. هاد الدعوه هادي مليار في المية خاسره، حيت لوفيس زيترونجي غادي يمشي حتى هو للمحكمه ويقول ما تسيد جايب فيزا توريست، ما عندهم يدير هنا، يدوز 3 شهور ديالو خصو يرجع بحالاتو للبلاد. ولكن المهم في هاد الطريقه هادي هي هذاك المحامي اللي تيرفع هذيك الدعوه خاصك تحضر اليوم الجلسه مع لوفيس زيترونجي باش يخرجوا لك ورقه نهائيه باش تشوف حالاتك. من الوقت اللي تيدفعها المحامي هذيك الورقه حتى تيخرج، خاص تحسب واحد 3 شهور حتى 4 شهور. يعني عندك الحق تبقى 4 شهور بطريقه قانونيه في بلجيكا، ما عندك لا ورقه لا جوج، ولكن عاطينك ورقه حتى عندك حكم تيتسالك مع نتايا مع لوفيس زيترونجي بين المحامي ديالك ولوفيس زيترونجي اللي غيكون حكم بيان سور سير في حالاتك. بهذيك الوثيقه اللي تعطوك اللي تدور بها في بلجيكا بوندور 4 شهور، غتمشي بها انت ومرتك لا كومون، وهذيك الساعه البورغماس يقدر يعطيك لا كومون والبورغماس يقدروا يعطيك رونديفو ديال المارياج. شنو تيطرا؟ تتمشيو تاخذوا ان رونديفو، تديروا مارياج ان سامدي ولا ان فوندردي. لو لاندي ماتان تتمشي لا كومون تيعطوك واحد الورقه باش تمشي دير بارتينا، حيت هنايا في بلجيكا كلشي عنده الحق يكون عنده لا ميتويال. تمشي تاخذ لا ميتويال وتيعطوك هذاك ليفري فامي. ليفري فامي هو الكناش ديال الفاميلا. هذاك الكناش ديال الفاميلا فوالا تتسنى واحد شويه تيخرج لك واحد الورقه بروفيزوار. بغيت نشرح لكم واحد القضيه نسيتها، بلا لوفيس دي زيترونجي ولا كومون لي بوفوار كومونو ولوفيس دي زيترونجي ما عندهم حتى شي علاقه الى يومنا هذا. مشيت درت ابحاث وداك الشيء، حتى القضيه هذه كانت طرات لي انايا في 2000 من تزوجت انا في 2000، ولكن ملي بغيت ندير هذه الفيديو هذه مشيت درت ابحاث وداك الشيء باش نعطيكم المعلومه الصحيحه. دونك نرجع للموضوع ديالنا. هما تيعطيوك هذيك لو تيتر دو سيجور حتى ولا اروغمون فاميليال، لا تزوجاتك من المراه وليتو اون فامي، تيعطوك واحد الورقه كي بروفيزوار ديال 6 موا ou bien l'annexe 35 ça s'appelle تمشي كل شهر تيتبعوا ليك، ولا تيعطوك دابا لورانج اون كارت ديال 6 موا. هذيك لا كارت ديال 6 موا تقدر تبدلها 2 فوا، تمشي تقدر تخدم بها، تقدر دير بها تقلب في لي زانتيريم وداك الشيء. المهم تخرج من هذيك الحاله ديال واحد ما عندوش وراق، حيت هنا في اوروبا واحد ما عندوش الوراق حاشاكم بحال شي سلاق الزيت، ما نكذبش عليك خايبه حتى التعويض، ولكن سي كوم سا. بنادم ما عندوش الوراق هنايا ما ننصحوش يجي هنا بلا وراق، خصو يكون ولا يجي الا كان شي مريقل ديال بصح اللي يقدر يخرج من لي سيتوياسيون كاملين. المهم هاد الناس قلال اللي زعما اللي تيقدروا يديروا في شي حوايج واعرين باش يعيشوا. دونك كما قلت لكم تنزل تيعرضوا عليك نهار المحكمه بعد 4 شهور ولا 5 شهور، ما تمشيش للمحكمه نتايا. دونك الحكم تيجي ضدك، حيت لوفيس زيترونجي قال بلي هاد السيد غيمشي، ولكن لوفيس زيترونجي هذيك الساعه اللي عطاه ابري 4 موا انت ديجا خديتي لو تيتر سيجور. دونك متى الدعوه ديالهم ما تمشيش ليها، ما تيصيفطوا لك واحد الورقه بالله، ولكن هذيك الورقه وقيلا انت ما بقيتيش كاع ساكن في هذيك البلاصه اللي كنتي ساكن فيها وصافي سالا فيلم. من ابارتير من تماك تدوز واحد العام مع المراه وتعطوك لي بابي ديفينيتيف. عبيت نشرح لكم واحد القضيه، بلا لي بابي ديفينيتيف دابا في بلجيكا ما بقاتش كيما افون كان عندك الحق باش تكون عندك الاقامه الدائمه الا بقيتي 6 موا 6 شهور مع المراه، طلقتي انت وياها صافي عندك الاقامه الدائمه ما ديال 5 سنين. يقدر تطراو لك مشاكل في الناسيوناليتي ملي تبغي تاخذ الناسيوناليتي، ولكن هذيك الساعه المهم الناسيوناليتي الوراق ديالك مضمونين، تمشي تخدم تمشي للمغرب تشوف والديك وتجي.
اما بالنسبه لا كنتي باغي كما قلت لكم، نتيجي هذاك الحكم صافي الوراق ديالك تيكونوا هو هذوك. تتسنى 3 سنين، ومن بعد 3 سنين تمشي دير ناسيوناليتي. دابا جا واحد الغوفرنمون جديد، يلاه سمعت القضيه هذه، والبارحه مشيت لاكومين مشيت تونسينيت على هذه المساله هذه. ولات دابا 5 سنين، ودابا سهلوا لي بروسيدور كاملين. وليتي عاد تتزوج يعطوك ورقه باش تخدم، تمشي لا ميتويال، تمشي تخدم، تمشي دير اللي بغيتي كيما واحد مواطن بلجيكي عادي. ولكن خاصك تبقى مريح مع المراه 5 سنين. في هذيك ال5 سنين المراه قالت لهم واخا ما تقولش لهم مارياج بلون ولا شي حاجه، تقول لهم هذاك السيد بغينا نطلقوا داك الشيء، بلجيكا تيعطوك اورد تيريتوار دو كيتي التيريتوار، تمشي بحالاتك لبلادك. دونك هذه كانت هي الافاده ديالنا ديال اليوم بالنسبه كيفاش تصوب الوراق ديالك. ولكن هذا هو ماشي الموضوع ديالنا ديال اليوم. الموضوع ديالنا ديال اليوم هو كيفاش هذا الباسبور هذا كيفاش تحرروا معاهم في هذه البلاد هذه، وكيفاش الطرق اللي تاخذوا فيه. كاينين بزاف ديال الطرق، كاينين ما نعاودهمش لك كاملين، حيت كاينين شي طرق ساهلين ما خاصش ندير عليهم فيديو. الا كان باك بلجيكي راه سي نورمال غادي تكون بلجيكي، ولا تولدتي في الوطن البلجيكي راه نورمال. لا تزوجتي مع امراه راه غادي تسنى 3 سنين ولا 5 سنين غادي تاخذ الباسبور. اليوم بغيت ندوي معكم كما كتبتها في التيتر ديال هذا الفيديو هذا. مشيت لاكومين وسولت يا موين يعطوك الناسيوناليتي في 6 سيمين، وي 6 ديال الاسابيع، تتكون ما عندك والو 6 سيمين. ولكن هذه الطريقه قلال الناس اللي يقدروا يديروها. المهم غنقولها لكم، واللي بغى هذه القضيه تعطيوها ناسيوناليتي ا دي جون اكسبسيونيل. كيفاش؟ باغ اكزومبل طرات شي حاجه في بلجيكا، وخاص طرا بعدا شي حاجه في بلجيكا، باغ اكزومبل شعلات شي عافيه، شي واحد دخل وخرج 5 الناس وداك الشيء، بلجيكا تتعطي واحد الكادو هي ديالها هي الناسيوناليتي. كاينه هذه واحد. جوج، لا كنتي شي نهار باغ اكزومبل عندك مع السبور مزيان. انا هذه القضيه غنقولها للاخوان ديالنا اللي في المغرب تيديروا السبور، سيرتو الجري، ماشي لي زوت سبور وداك الشيء. بلاش كواعني في لي زوت سبور، التنس وداك الشيء ما نضيموش معاهم حنايا. الجرا هنايا بالنسبه لهذوك الشيء ديال 2000 متر 3000 متر 5000 متر، البلاشكا من اضعف الدول في هذا. دايور هذوك لي ميداي كاملين اللي خداهم المغاربه دازوا من هذه الطريقه اللي سنعاود لكم دابا. لا كان شي واحد عنده مع هذا الشيء ديال المايل و 2000 متر، يقدر يمشي يقلب في ويكيبيديا ولا يقلب في انترنت شنو هو الروكور ديال بلجيكا. راه ساهل يتحطم الريكورد بلجيكا، والله العظيم الخوت ساهل. بزاف ديال الناس هنايا بزاف هاد الرياضه ديال التيكواندو والجرا وداك الشيء تيولي شامبيون بلجيك. واحد الدري صاحبي عطاه التصاف وحاشاكم الجوانات وداك الشيء، كان دا شامبيون بلجيك هنايا في اوروبا في جيدو. دونك ماشي هنايا ماشي بلاد بحال فرنسا. فرنسا فيها بزاف ديال فيها بزاف ديال لي زيترونجي. انت تشوف شامبيون ديال فرنسا ديال الجيدو تلقاه عزي فرنساوي، تلقى مغاربه في الجرات. هنا في بلجيكا باقا القضيه سهله. يعني بالنسبه كما قلت الاخوان الرياضيين، راه هنا كان شي واحد عنده واحد الكرونو كيما تيتسمى عادي او نيفو انترناسيونال، راه هنا في بلجيكا راه تقدر تحطم به الريكورد، تمشي لاي كلوب ديال الاتليتيزم هنايا ويديروا لك ان تيست. لقاوك عام كلاسي بوتيتر تروازيام ريكور بلج ولا شي حاجه، تمشي لاكومين يقول لهم هذا السيد خاصنا يجري لينا الدرابو. بلجيكا باغي الناس عندهم ديبلوم، وباغي الناس لي سبورتيف. وكاينه طريقه ثالثه هذه ما ندويش عليها، حيت كان شي واحد واصل هما باغيين دي دكتوراه في دي ريشيرش سيونتيفيك ديال شي حاجه. الا كان بنادم راسو عامر بحال هكا راه ما يجيش لبلجيكا، راه يمشي ديريكت للميريكان ولا كندا يعيش الحياه ديال بصح. المهم كانت هادو هما الطرق اللي تاخذ فيهم الجواز السفر بلجيكي في 6 سيمين. ونقدر حاجه وحده اللي نقدر نعاودها هي هاد القضيه ديال الاتليتيزم. كاين غير الخوت ديالنا اللي تيديروا لاتليتيزم راه هي مويان والله العظيم تاخذوا باسبور في 6 سيمين. شوفوا العدائين البلاش شحال تيديروا في الكرونو، راه ساهل دير الكرونو. عندك هذا وهذاك لي سبور بحال الجودو البوكس تاي وداك الشيء. هنا بزاف ديال العرب هما اللي تيديروا شي البلاش ما تيديروش هاد لي سبور. خوتي كانت هذا هو الفيديو ديال اليوم ديال الهجره لاوروبا، وما كانتش تكون الاستفاده والمعلومه توصل بها كلشي، وما كرهتكمش تساندونا في هذه القناه، حيت هذه القناه باقا جديده وبغينا نديروا بزاف ديال الحوايج، دي فلوغ دي فاس كاميرا بحال اليوم.
وما كانش تعطونا ان بوس بلو الا كانت عجبتكم الفيديو، وديروا لنا شي كومونتيرات باش تقولوا لنا شنو بغيتو نديروا لكم بوغ لي زوت فيديو. واللي بغى يتواصل معايا راني داير في القناه ديالي الجيميل ديالي، سولني اي سؤال كسوا في النيفو ديال هادشي ديال الهجره حتى نفهم فيه مزيان، وميم او نيفو انفورماتيك. انايا المهم غادي تعرفوني في الفيديوهات الاخرين. الميتي ديالي انفورماتيسيان ادمينستراتور ريزو. دونك الا عندكم شي اسئله بارابور سا وهادي وداكشي تقدروا تسولوني. المهم الجيميل ديالي عندكم، اللي عندكم لي كومونتير تقدروا تواصلوا معايا بجميع الطرق تؤدي الى روما. يلا الخوت غادي نخليكم دابا. جيسبر هذا الفيديو كان عجبكم اليوم، ونعطيكم موعد من واحد 3 ايام ولا 4 ايام على فيديو اخر اللي غيكون مغاير مع بوتيتر غنعزل موضوع اخر نهضر فيه، وبوتيتر يكون ان فلوغ ولا يكون شي حاجه شريتها نورا لكم. الخوت غادي نقول لكم صبحوا على خير وبسلامه.